هل حصل قبل كده وخرجت من نقاش وحاسس انك غلطان رغم انك متأكد انك كنت صح؟ هل اتعرضت لموقف حسيت فيه ان في حد بيتلاعب بيك بس مش قادر تحدد ازاي؟ لو حصل ده فعليا انت كنت ضحية لواحدة من ادوات علم النفس المظلم. انا محمد ودي قناتي قناة عالم الظل، والنهاردة هنتكلم عن واحدة من اخطر فروع علم النفس المظلم. هنتكلم النهاردة عن علم النفس المظلم في 4 أجزاء، والأربعة مهمين جدا. الجزء الأول منهم هيكون هو إيه علم النفس المظلم. الجزء الثاني بقى هيتكلم عن الثالوث المظلم اللي بنتكلم فيه عن النرجسية والميكافيلية والسيكوباتية والحاجات دي. إنما الجزء الثالث هنتناول أهم الأمثلة الواقعية اللي حصلت في الموضوع ده علشان تاخد بالك. وفي الجزء الرابع بقى هنتكلم عن إزاي تحمي نفسك. وهنا بقى جه ميعادنا مع الجزء الاول اللي هو يعني ايه علم النفس المظلم. علم النفس المظلم ده يا سيدي مش علم شرير، لكن بيعلمك ازاي ممكن تستخدم علم النفس في التحكم او التلاعب بغيرك، مش باستخدام سحر ولا تنويم مغناطيسي ولا شعوذة، لا، باستخدام كلمات، مشاعر، اقناع خفي. الناس اللي دايما بتستخدمه مش دايما بيكونوا اشرار، بس ممكن يستخدموه علشان مصلحتهم حتى لو على حساب غيرهم. وعلشان كده علماء علم النفس قالوا تعريف علم النفس المظلم ده ايه بقى؟ هو دراسة الصفات والأنماط السلوكية اللي بتعتبر ضارة أو مؤذية، وغالبا ما بترتبط بالتلاعب والاستغلال وسوء المعاملة. والمجال ده بقى بيركز على 3 سمات رئيسية بيسموها الثالوث المظلم. وهنا يجي ميعادنا عند الجزء الثاني. هو ايه الثالوث المظلم ده بقى؟ علماء علم النفس يا سيدي قالوا ان الثالوث المظلم ده عبارة عن 3 صفات. ال3 صفات دول لو اجتمعوا في شخص واحد غالبا ما بيكون خطر جدا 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 على اللي حواليه. ال3 صفات دول هم ايه بقى؟ اول صفة النرجسية، اللي هي الشخص اللي شايف نفسه محور الكون، اللي ما فيش حاجة بتلف في الدنيا من غيره، بيحب يكون دايما في الصورة ومش فارق معاه مشاعرك او احاسيسك او اي حاجة من ناحيتك. تاني حاجة الميكافيلية، اللي هو الشخص اللي بيمثل ويخطط ويتحكم في الناس بذكاء شديد، ده عارفه اللي شعاره الغاية تبرر الوسيلة ده. تالت شخص أو تالت سلوك الشخص السيكوباتي، شخص ما عندوش عاطفة، ما عندوش ندم، ما عندوش خوف، ممكن يأذيك ويكمل حياته عادي خالص، ما فيهوش أي مشكلة. وفي الحتة دي بقى نقدر نتكلم عن أهم الأمثلة الواقعية اللي بتحصل من الأشخاص دي. وهنقول أول حاجة مثلا الحاجات اللي بتتغير في العلاقات. لو هنتكلم على العلاقات الشخصية مثلا، إن شخص يدخل في حياة شخص بشكل مباشر، وبعد ما يرتبط بيه يبدأ يتحكم فيه، وتلاحظ انت التأثير ده عليه وعلى نمط حياته ولبسه وشكله، حتى طريقة مشيته وكلامه، كل حاجة تلاقيها بتتغير، بيرتبط بالشخص ده ارتباط كلي. نتقدم خطوة صغيرة لقدام ونروح الشغل، تلاقي مديرك مثلا بيستغل طيبة موظف معين ويحسسه بالذنب ويطلع ميتين أهله. ليه بقى؟ ودي بقى بنشوفها كتير جدا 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 في الشغل بشكل مبالغ فيه بصراحة. لو عندك واحد من اصحابك في الشغل غلبان شوية، تلاقي مديرك نازل فيه غسيل ومكوى رايح جاي رايح جاي. لكن لو شخص عنده شخصية تلاقيه عامل له 1000 حساب، ودي اكيد مجربينها. ونخش بقى على السياسة والاعلام. ناس كتير جدا بتستخدم الخوف والكراهية في توجيه رأي عام كامل. فكرت بقى في الكلام اللي انا قلته ده كويس، هتدور ازاي تحمي نفسك. انا عايز اعرفك ازاي تحمي نفسك. اعرف الاشارات زي الاحساس المستمر بالذنب او انك بتشك في نفسك. ثق في نفسك يا سيدي. الناس بتستغل الضعف او التردد ده بشكل وحش. حط لنفسك حدود، قول لا. لما تحس انك مضغوط او مستغل قول لا. مش عيب انك تقول لا، لكن عيب ان انت ما تثقش في نفسك. خلي ثقتك في نفسك ملهاش حدود. وفي نهاية الموضوع عايز اقولك ان علم النفس المظلم ده مش بس وسيلة للشر، لكنه كمان أداة للحماية. لو عجبك الموضوع اعمل لايك واشتراك وسيب تعليق تقول فيه تحب تتكلم فيه ايه المرة الجاية. اشوفكم في الفيديو اللي جاي. سلام.